تعالوا نعمل عصير فراولة بالايس كريم، وكمان هنحط له كنس رمان حلو جدا، وطريقته سهلة وبسيطة. يلا بينا نسمي بسم الله ونشوف هنعمل ايه مع بعض. اول حاجة هستخدم الخلاط الكهرباء. معايا نص كيلو من الفراولة، ممكن تزودي الكمية زي ما تحبي، طبعا غسلاها ومنضفاها كويس جدا. ومعايا نص كوباية من السكر، ممكن تزودي لو انت حابة، لكن انا عشان هحط ايس كريم فيبقى فيه نسبة سكر. هنا معايا كوبايتين من المية، تفضل طبعا ان هي تبقى ساقعة. وهنا كمان معايا بولة ايس كريم على فراولة، فانيليا على فراولة كده. انا اطيبه في الخلاط، مش هحتاج اكتر من كده. وهنا بعد ما طيبته انا مش هستخدم العصير كله، انا هحطه في التلاجة لحد ما يجيكم. انا معايا ازازة كده حطيت نص العصير فيها، والباقي هحطه كاس رمان. تمام، بيبقى فيه صودا كده، وبيبقى فيه طعم المزازة، بيبقى حلو جدا. حطيت اصب عليه طبعا. اول ما صبيته فار معايا كده حلو جدا، متقطع بقى قطع فراوله فيه كده. تعالوا كمان نقدم كاسين كده لينا. معايا قطع من الفراوله قطعتها صغيره، وابتدأت احط كده في الكاسه، وبعدين صبيت بقيه العصير اللي عندي اهو. وسويت طبعا الكنس الرمان اللي عندي، طعمه حلو جدا ولذيذ، ومخدش في ايدي وقت، وعجب كل ضيوفي. وهنا قدمناه بالشكل ده. ان شاء الله تقدميه وتقولي لي رايك فيه ايه. شكرا للمتابعه، كل سنه وانتم طيبين. سلام عليكم.